اسمع. أوه خطأ تقني الآن. مشروب غازي صحي، إلا شربتي غير كاس ديال هاد الكيفير ولا ماء الفواكه، إلا شربتي 250 مليلتر ديال هاد الماء الكيفير، فعرف باللي أنك شربتي 2.5 مليار ميكروب نافع. هاد الكيفير هذا أو فريق الكيفير مناش يتكون؟ في واحد التشكيلة خطيرة. في الدفاع عندك ال Saccharomyces cerevisiae ولا عندك الخمائر، فيها بزاف ديال الانواع. في وسط الميدان les lactobacilles ولا البكتيريا اللبنيه الحمضيه اللي هي مهمة جدا. وعاد عندك عاوتاني في الهجوم acetic acid bacteria بحال l'acétique orientalis. وبالتالي في هاد التشكيلة ديال البكتيريا شنو كدير لينا؟ ملي كتدخل لينا على مستوى الامعاء كتقوي لينا البكتيريا النافعة على مستوى الامعاء، وبالتالي تولي عندك جهاز مناعي قوي. الكيفير فيه احماض عضوية، مركبات عضوية. فالدماغ الثاني هو اللي كاين هنا. الا كان عندك هضم جيد غيكون عندك امتصاص جيد للاغذيه، غيكون عندك moral مزيان. البكتيريا النافعة اللي كاينه هنا ملي كتدخل الجسم ديالي تحارب البكتيريا الضارة بحال les salmonelles، بحال الكانديدا. فالكيفير ما عندوش علاقة بالحليب ولا بالماء، الكيفير هو بكتيريا نافعة. كتاكل السكر في الحليب، كتاكل لاكتوز، وهنا كتاكل سكر الفواكه ولا السكروز الابيض الا زدتي ليها. الا ان خاصك تاخذو غير بشوية، حيت كاينين الناس ما كيتجاوبش معاه مزيان، سواء كيدير ليه انتفاخات سواء شي لعيب. بارطاجي لي هاد المعلومة مع صحابك واكي عاون ربي.